من ولاية تيميمون وبالضبط من منطقة أوكروت، صارت حاجة غريبة في واحد المسجد. في خطبة الجمعة كل إمام طلع على المنبر، ناس بداوا يكبروا ويصيحوا ويقطعوا عليه ركلام. الخطبة ما كملتش والسياح على الفوضى عمت، والناس بقت حايرة وش راهو صاري. البعض قال الإمام قال كلام ما عجبهمش، والبعض الآخر قال راهو تعدى الحدود. بصح واش الجامع ولا بلاصة نحلو فيها مشاكلنا؟ الجامع راهو دار ربي، موش قهوة ولا شارع. لازم يكون فيه الهدوء، الطمأنينة والاحترام. حتى لو الإمام غلط ماشي بالسياح نصلحوا الغلط. كاين طرق، كاين مديريات، كاين بلايص نقدروا نوصلوا فيها صوتنا بلا ما نفسدوا بيت الله. من ولاية تيميمون وبالضبط من منطقة أوكروت، صارت حاجة غريبة في واحد المسجد. في خطبة الجمعة كل إمام طلع على المنبر، ناس بداوا يكبروا ويصيحوا ويقطعوا عليه ركلام. الخطبة ما كملتش والسياح على الفوضى عمت، والناس بقت حايرة وش راهو صاري. البعض قال الإمام قال كلام ما عجبهمش، والبعض الآخر قال راهو تعدى الحدود. بصح واش الجامع ولا بلاصة نحلو فيها مشاكلنا؟ الجامع راهو دار ربي، موش قهوة ولا شارع. لازم يكون فيه الهدوء، الطمأنينة والاحترام. حتى لو الإمام غلط ماشي بالسياح نصلحوا الغلط. كاين طرق، كاين مديريات، كاين بلايص نقدروا نوصلوا فيها صوتنا بلا ما نفسدوا بيت الله. بعض الناس في التعليقات قالوا هادو ناس ما فهموش الدين، ما يحترموش الجامع، والبعض الآخر قال راهم قهارين، كاين ظلم وكاين عنصرية في الحومة. حتى وحدة كتبت تعليق قالت فيه في المقابر يدفنوا البيض وحدهم والسود وحدهم. بصح مهما يكون، واش العيب نردوه بالعيب؟ واش نزيدوا نار فوق نار؟ الجامع يبقى رمز، مهما غضبنا لازم نعرفوا حدودنا. راك معرض الامام، روح دق الباب تاع المديريه، كتب شكايه، هدر معاه بعد الصلاه كي يفضى، بصح ما تفسدش على المصلين كامل جمعته. كاين كلمه مشهوره للامام مالك، قال اللي يحب يصلح الناس يبدا بنفسه. واش حنا مصلحين؟ واش نقدروا نقدموا قدوه حسنه؟ لازم نصلحوا روحنا، نهضروا بعقل ونوقفوا مع الحق بالصح بالطريقه الصح. جامع ماهوش دار مشاكل، الجامع دار عباده. حتى لو كاين تقصير نصلحوه بالإحسان مش بالإهانة. راهو سهل تصيح، بصح صعيب تكون حكيم في الغضب. والجامع راهو فيه أطفال، شيوخ، ناس بسيطة ما يستاهلوش يشوفوها كالمناظر. خلونا نعطيو القدوة، خلونا نوقفوا ضد الفساد بصوت حكيم وبطريقة حضارية. أرنست ميند، ربي يهدي الأئمة ويصلح شبابنا ويطهر حوماتنا من كل فاسد ومن كل تاجر سم. Assertively، لازم الغيرة على الدين تكون بعقل ماشي بالجهل. Passionately، لازم نحافظوا على الجامع، نرجعوا له الهيبة والمكانة. Frustrated، ماشي كل مرة نختلفوا ونقطعوا الجمعة ونصيحوا على المنبر. Reassuringly، رانا قادرين نغيروا بصح بالتفاهم، بالعلم وبالصبر. Thoughtfully، قولونا رايكم في هذا الحكاية، وش تشوفوا الحل، وش رايكم في اللي داروا هذا الناس. Emphatically، بارتاجيو الفيديو وخليوا صوتكم يوصل. الدين تاعنا ماشي لعبة، والجامع راهو بيت الله.